Salut tout le monde، j'espère que راكم ملاح كامل. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم قررت ندير واحد الفيديو اللي هو spécial شوية. بصراحة ترددت باش نديرو، mais قلت علاش ما نشاركش معاكم هذا الفيديو، بالك تدو منو des idées et tout. Donc بلا ما نطول عليكم الهضرة، اليوم جيتكم فيديو تاع خطوبه تاعي، fiançailles تاعي. انا درت كلش على نهار واحد. Voilà، وريت لكم هنايا واش لبست. ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتاخذوا منه افكار bien sûr. Bon، هنا البنات، هذا نوريكم في القفطان تاعي parce que انا حنيت، درت الحنة le jour تاع الخطبة ديالي، parce que درت الخطبه، درت ال fiançailles، درت l'acte، درت كلش في نهار واحد. Donc هنايا حناولي، هما عوايدهم يحنوا هذاك النهار، ماشي كيما حنايا. Par contre حنا القبايل حنا يحنوا مع العرس، في العرس تما الليلة من قبل. Voilà، donc انايا كنت نوريلكم في الكافطون تاعي. الكافطون تاعي فيه deux pièces، جاية فيه لداخل une robe هكا ماشي ساتان، جاية ماشي كيفاش tissu تاعها، وفولاغ هذاك من الفوق. Donc جاية deux pièces مع la ceinture تاعو. وهنايا راني نوريلكم في les accessoires اللي درتهم معاه، bien sûr que plaqué or، هذه c'est une parure. Voilà، وزدت درت معاهم le bracelet هذا تاع لويزا. Voilà، والصباط تاني درتو في ال doré ب transparent. الصباط كنت شريتو promotion، كان 200 الف، والكافطون 2 مليون 500، 2.5 مليون. Voilà، وهنايا وريت لكم كيفاش خبيتو، كيفاش احتفظت به، درتو هنايا. Voilà، وهنايا حنيت بالكافطون، هذه اول حاجة. ومن بعد كي درت ال fiançailles تاعي، تسمى ال pâtisserie، وندير الخاتم كامل. Donc هنايا درت la robe soirée. هذه la robe soirée البنات شفتها من واحد la page تاع تيفاني شراقه، يبيعوا واحد les robes ما شاء الله، بصح شنو les prix très élevés، ما نكذبش عليكم. Donc انا j'ai préféré نخيطها، مع انا اللي عندي ma cousine خياطة modéliste، donc j'ai préféré نخيطها. انا شريت لها سلعه et tout وخرجتها لي، الله يبارك ما شاء الله، اللي تشوفها تقول لي الله يبارك، on dirait princesse. Bon، هنايا la robe اني نوريكم في tissu تاعها. هنايا ال tissu جاي ثقيل شوية. Tissu هذا شريتو 1 مليون 500 le mètre، غالي. وين البنات راني نوري لكم في la robe كيفاش دايرة et tout. هي جاية c'est une robe sirène ومن اللور genre princesse. Voilà، بال satin هكذا دايرة، ومن الفوق style bateau، والصباط هذا جاي genre dégradé في la couleur. Voilà، les escarpins هادوما normalement شريتهم 370، 370 الف. وهنا نوريكم في les accessoires اللي درتهم معاهم. درت les boucles، la gourmette والخاتم. السلسلة ما درتش parce que شعري كان مطلق، donc j'ai préféré ما نديرش السلسلة. Voilà، ودوكا البنات راني نوريكم la robe كيفاش جاية من اللور. Voilà البنات، جاية شوية هابطة style bateau. Façon دوك نخلي لكم la photo تاع la robe ملبوسه. Voilà، هنايا دايرة genre بهادو الخيوط هادوما من اللور، زايرها على حسب la taille ديالك، وجاية تتسحب بزاف، انا درتها تتسحب بزاف. Voilà، donc انا ما حبيتش ندير les photos تاعي البنات احتراما للزوج الكريم، ما يحبش. Donc voilà، خليت لكم انا les photos تاع la robe كي تجي ملبوسه باش تدو des idées. هذيك la robe هي درتها في الروج وانا درتها في ال bleu. Voilà، وانا البنات وريت لكم كيفاش احتفظت بها، درتها في le truc هذا تاعها. وهنايا وريت لكم les ongles تاعي اللي خدمتهم مع الاول، خدمتهم في transparent ولا في ال blanc cassé في l'acte ديالي. ومن بعد في le jour تاع ال fiançailles j'ai changé، بدلت، درت في le rouge، هادو اللي جابولي في l'acte. هنايا وريت لكم la couleur كي بدلتها نهار ال fiançailles. وريت لكم تاني السنيوه تاع ال fiançailles اللي درت فيها كريتها، والمشطه ديالي. وهنا البنات وريت لكم الفطور اللي درناه، اللي درته لهم. هنا البنات درت انا في la salle، ما درتش في الدار. Donc voilà، طيبوا لي كلش هما، انا ما درت والو، هاهم كلش درنا كامل. وهنا البنات طبقت على الحنة تاعي. و les salades de fruits درتهم و la pièce montée. وهنا البنات وريت لكم واش جابوا لي هما des gâteaux، la boîte اللي داروا لي فيها الخاتم، هادوما les gâteaux اللي جابوا لي هما. هذه القفه تاع les fruits تاني جاية كبيرة بزاف، موديل شباب هايل ب le bois مخدومة. وهادو les cosmétiques اللي جابوا لي، اللي ما شافتش الفيديو تاع cosmétiques تهبط les vidéos لتحت تصيب كامل واش جابوا لي لداخل. و voilà ودوكا نجوزو la valise اللي جابوا لي، هذه هي، ونوريكم واش جابوا لي لداخل. Voilà البنات انا نوريكم juste vite fait le sortie de bain هذا فيه 3 pièces، جابوا لي درت 460 بيجامه هادي واقيلا 230، les deux serviettes هادوك واقيلا 90 90 ولا 95 95. هذا le truc فيه 5 pièces 200,000 كان promotion دوك ولا 250. وهادي القمجه مع ال peignoir تاعها واقيلا 250، هادي واقيلا 230 ولا 250. هذا ال caftan جاي في القطيفه 600,000. هذه البونتوفه اللي هو médaillée، وهذيك البليغة 85,000 normalement. Voilà وهنايا البنات راني نوري لكم واش داروا هما، parce que après 2 jours داروا هما في جيجل، عاودوا داروا ال fiançailles وكل la famille ديالو. Donc voilà نوريكم واش داروا لهم فطور تما في la salle ثاني. وشنو هما في la salle genre داروا في l'hôtel، ماشي هما في la salle عندهم اوتيل، بلاصة بزاف هايلة. دوك تشوفوا البلاصة وين فيها piscine، فيها ستاد، فيها بزاف بلايص هايلين. Voilà هاي ليك داروا تاني la salade de fruits. وريت لكم تاني la bague تاعي، انا جبتها في ديسمبر قامت لي 5 ملايين، بصح دوكا راه زاد شوية ذهب، طلع شوية في le prix. وانا حبيباتي نوريكم شوية des photos اللي دارهم راجلي تما بلاصة شابه، donc il a profité l'occasion باش يشد les photos شابين يخليهم souvenir. Voilà شوفوا البلاصة بزاف هايلة، on dirait ما كاينش كامل في الجزائر البنات. Façon لحقنا la fin تاع la vidéo البنات، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم. ما تنساوش ديروا لي like باش برك تشجعوني، وديروا لي abonner باش تشوفوا كل جديد تاعي اللي نحطو. Voilà حبيباتي، donc نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. نحبكم بزاف، bye bye.